السلام عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ كتعاودوا كلشي على خير؟ الحمد لله. كنتمنى يكون الجميع بالف صحه وسلامه وعافيه. اليوم ان شاء الله بغيت عين نشارك معكم ماشي وصفه، انا ما نديرش لكم، المهم غنديرها وانا بغيت ندير لكم الخلاصه. هذه الوصفه كتعجبني، كنديرها لوليداتي، مزيانه المهم امراض الصدر، داك التنخيمه، داك السعله، داك فهمتيني. المهم مزيانه للبرد ومزيانه حتى لفقر الدم. كندير فيها الثومه، كندير فيها هذه الشريحه كما كتشوفوا، ها هي يابسه يا هذه يا بيضه. كندير الثومه وكندير زيت العود. هادشي اللي كاين. شنو كندير؟ هادك كنديرهم يتسلقوا اولا كيتفوروا. كنقي هاد الثومه مع الشريحه كنديرهم يتفوروا او كيتسلقوا. انا كاين اللي كيفورهم، انا كنعجبني كنسلقهم، كندير فيهم شويه ديال الماء. المهم حتى كيطيبوا كنطحنهم مع زيت العود. كنطحنهم مع زيت العود كيوليو هكذا بحال المعجون، بحال المعجون هكذا. كناكلوا فيه وقت ما بغينا في النهار، معلقه، 2 معالق، 3 المعالق، بسم الله. كناكلها زوينه، صحيه، زوينه صحيه ومفيده لبزاف د الحاجات. مهمه وطبيعيه 100%. الانسان كيستعملها لوليداتو. انا وليداتي بعدا عزيزه عليهم، كياكلوها كيحماقوا عليها. تقدر ديرها حتى في الخبز الوليدات، تقدر تاكلها هكذا، تقدر تزيد عليها شي حاجات اخرين. المهم الوصفه الاساسيه هي هذه، يا كتسلقوها يا كتفوروها. واحد الكونتيتي عندكم، ميزانكم، ما نقدرش نقول لكم هكا ولا هكا. المهم انا بغيت نشارك معكم هذا سميتها. ايوا هادشي اللي كاين، وكنتمنى للجميع الشفاء العاجل. ودابا غنمشي نوجد الغدا ديالي. انا صيفطو ولدي يجيب واحد شويه ديال الستيك، غندير لهم غير ستيك والكومير، واخا عندي الخبز كيعجبهم في الكومير. ايوا هادشي اللي كاين. ايوا الحمد لله على كل حال، وكنتمنى ما نكونش ثقيله على قلبكم، وشكرا جزيلا.